السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا شمس الدين حسن شجري من باكستان. اليوم أنا سعيد جدا لأني حصلت اليوم على فرصة التحدث باللغة العربية مع الدكتور ألكسندر كي. هو الحاصل على دكتوراه في الأدب العربي والدراسات الإسلامية، والأستاذ ما شاء الله والأستاذ المشارك في الأدب العربي والأدب المقارن في جامعة ستانفورد. للدكتور ألكسندر كي كتاب رائع وعلمي ودقيق عنوانه اللغة بين الله والشعراء، وله أيضا مقالات علمية حول العناوين المختلفة في الرسائل العلمية العالمية. أرحب بالأستاذ عند وصوله إلى باكستان. شكرا لك على منح وقتك الثمين لقناتنا وحدة الإنسانية. سأحاول أن أتحدث أكثر عن كتاب للدكتور كي، وفي هذا السياق سيكون هناك بعض النقاشات حول المناقشات اللغوية، بالإضافة إلى ذلك إن شاء الله سنتحدث حول الدين والإلحاد والعلم والعلموية ووضع الدين في الغرب وبعض الأسئلة الأخرى. شكرا لك يا أستاذ دكتور بروفيسور ألكسندر كي. أنا أرحبك في باكستان، وأهلا وسهلا بكم. أهلا بك. أنا الشرف لي يعني وأتشرف بوجودي معك اليوم صباحا، وأتشرف بالاستقبال الدافئ واللطيف. شكرا لك. أنا أريد أن تخبرنا شيئا عن رحلتك الأكاديمية والفكرية والدينية، ومع ذلك أنا أريد أن تخبرنا ما كان دين أسرتك، ما هو دين ميلادك، وما هو الآن، يعني أين أنت الآن؟ يعني من أهم الأسئلة. يعني تربيت في كما كنا نتحدث، تربيت في قرية صغيرة في شمال غرب إنجلترا، يعني قريبا مسافة 40 دقيقة بالسيارة من مدينة ليفربول المشهورة. وكانت من ناحية أبنية المجتمع كانت طفولتي في الدين المسيحية. يعني من المدرسة الابتدائية كانت مدرسة باسم القدوس ميكائيل، والمدرسة الثانوية كانت أيضا كانت لها علاقة رسمية مع الكنيسة. فكان المفروض أن يكون الطالب مشارك في الحياة الكنيسة، يعني قبل أن يذهب إلى هذه المدرسة. وكذلك يعني عندما ذهبت إلى جامعة سانت أندروز باسكتلندا، رسمي يعني ما كان أي علاقة رسمية بين الجامعة وأي دين، ولكن في نصف الجامعة كنيسة يعني تاريخية. وبالجامعة يعني عند العيد مثلا، يعني عيد المسيحيين احتفال إلى آخره. كذلك جامعة ستانفورد يعني جامعة ليس لها أي علاقة، يعني كجامعة خاصة ليس لها أي علاقة بأي دين من الأديان، ولكن وهذا يعني بحث أحد من زملائي في معنى يعني العلمانية. جامعة ستانفورد تقال بأنها جامعة خاصة مستقلة ليس لها أي علاقة بالدين، ولكن ما هي العمارة بنصف الجامعة بمركزها كنيسة. وكذلك يعني هي نحن نعترف بها كدينية غير دينية. يعني مثلا عندنا إذا ذهبت إلى جنازة أحد من زملائي، يعني رحمة الله عليه، جون جيمبالا،
وكانت الجنازة وال يعني مناسبة تكريم وذكر، خلينا نقول مناسبة تكريم وذكر للمرحوم وكانت في الجامعة يعني كانت في الكنيسة التي هي في مركز الجامعة، وكانت مسؤولة الشخص التي هي مسؤولة للكنيسة قالت أشياء عن المرحوم يعني عن طريق يعني عن طريق دينها المسيحي. وبعد ذلك قالت المسؤولة للمسلمين في جامعة ستانفورد قرأت يعني آيات من القرآن الكريم بذكر المرحوم بالكنيسة، صح. يعني ذكر من آيات القرآن ومترجمة إلى اللغة، يعني معانيها مترجمة إلى اللغة الإنجليزية بالجامعة. وبعد ذلك المسؤولة لليهود لدين اليهود بالجامعة قالت يعني جزء من التوراة باللغة العبرية وبعد ذلك باللغة الإنجليزية مترجمة بالكنيسة. وأنا يعني من تجربتي يعني في إنجلترا هذا الشيء غريب، ولكن من أنا لكي أقال إنها غلط أو ليس غلط، بالاحترام. ولكن يعني من ناحية أبنية المجتمع والهيكل والبناء التحتية، حتى ولو كنا نشارك في عدة أديان في ذكر المرحوم، كنا بكنيسة، صح. كنا بكنيسة، يعني الكنيسة هي المبنية يعني في وسط الجامعة. فكذلك يعني من يعني لكي أتم يعني بجواب سؤالك، أمي الله يرحمها كانت يعني مثلي ومثل الكل بالإنجلترا تربت يعني بهذا الجو المسيحي بإنجلترا، يعني الكنائس إلى آخره. ولكن هي كانت يعني لا دين لها يعني ومعترفة بأنها مستقلة عن كل الأديان وكل كل هذه الأفكار يعني بتاتا. فقالت لي إنه يعني لك حرية الاختيار، ولكن أنا غير متفقة معك إذا لو اخترت يعني أي دين من الأديان. فلهذا السبب لم عمدت يعني أو لم أدخل يعني في دين المسيحي وأنا طفل صغير، يعني مثل بقية الطلاب بقية سكان القرية. الانعماد بابتسم الإصباغ الصبغ هذا هو. وكان أبوي يعني من تقريبا من نفس الأفكار، وقالوا لي لك يعني حرية الاختيار يعني وقت ما تريد، ولكن نحن كعائلة لا نريد أن نختار لك يعني من البداية. فنتيجة هذه الحرية إنني حتى الآن يعني لا أعرف يعني صح. يعني خبرتي مع الدين المسيحي من المدرسة، يعني من التعليم بالمدرسة، الإنجيل، قصص الإنجيل إلى آخره في المدرسة. وخبرتي يعني مع دين الإسلام
بدراستي اللغة العربية بجامعة البكالوريوس، وبعد ذلك حياتي وسكني لمدة 4 سنوات في فلسطين، وبعد ذلك يعني مرحلة الدكتوراه يعني 7 سنوات في الدراسات العربية والإسلامية، وبعد ذلك يعني 12 سنة في جامعة ستانفورد في تدريس اللغة العربية والدراسات الإسلامية والآداب. فلهذا السبب يعني وصلت إلى درجة بأنني أخبر بدين الإسلام من دين المسيح، يعني أعرف أكثر من يعني تفاصيلها وآدابها وأخلاقها إلى آخره مما أعرف يعني من الدين الذي كان مسيطر على البيئة التي تربيت بها. بدون يعني ما أقول الصراحة بدون أن أكون أنا متأكد يعني بأي طريق معين. شكرا لك ما شاء الله. ودكتور لديك كتاب، يعني كتبت كتاب رائع بعنوان اللغة بين الله والشعراء، صح؟ يعني في اللغة الإنجليزية هذا الكتاب Language Between God and the Poets. ما هو الموضوع الرئيسي لهذا الكتاب؟ يعني لو أنا أقول لك يعني أنت يمكن لك أن تلخصه تلخيص، يعني summary of this book. التلخيص صعب. صعب يعني التطوير ممكن يعني ولكن صعب جدا. ماذا أستطيع أن أقول مثلا؟ إنها يعني الموضوع الرئيسي هو اللغة يعني، وكما قلت في عنوان الكتاب، يعني فهم اللغة كأنها جزء من العالم والخلق كله. يعني اللغة بالحقيقة بين الله والشعراء. الشعراء يستعملون اللغة يعني باللغة العربية يعني بما يسمى الشرق الأوسط. ويستطيع الشاعر الجاهلي، الشاعر الأموي، الشاعر العباسي أن يستعمل اللغة في الشعر لكي يصف الخمر، يعني لكي يصف يعني الحصان والجمال والناقة والمرأة، يعني لكي يصف كل شيء، يعني ليس لها أي علاقة يعني بالإسلام ولا متفقة بأخلاق ولا بالفقه يعني ولا بالقوانين والحدود يعني، ولكن استعمال اللغة. وبنفس الوقت يعني يقول الله تعالى في القرآن إنه القرآن بلسان العربي المبين. فقد اختار يعني القرآن اللغة العربية لكي يفهم الخلق يعني بما يقاله. وطبعا يعني لا أريد أن أقول إنه إنها من الشرط أن يكون تباين بين الشعراء والراب، لأنه من ناحية الدين قد خلق الله الشعراء، حتى قد خلق الله شعراء الجاهلية، يعني خلق الله شعراء المسيحية يعني شعراء الملحدين أيضا الذين لا يؤمنون بأي شيء. بالضبط. بالتلخيص كتبت كتاب في القرن يعني عن كيف كان الخطاب
بالنسبة للغة بين هاتين النقطتين بالقرن الخامس هجري 11 ميلادي عند علم اللغة وعلم الكلام والفلسفة ونقد الشعر ودراسات إعجاز القرآن. وأنت ذكرت في هذا الكتاب ابن سينا والجرجاني، عبد القاهر الجرجاني وابن فورك الإصفهاني، والرابي هو الراغب الإصفهاني صاحب المفردات، صاحب مفردات القرآن. أي نعم. ولكن أستاذ أنا عفوا إلى الآن أنا يعني في مشكلة، يعني ما معنى يعني بين الله اللغة بين الله وبين الشعراء، يعني لماذا سميت هذا العنوان؟ استصعبت في اختار عنوان مناسب من البداية، يعني كان صعب، وكان كان الوقت يمر، وكان لازم أقرر، وكان لازم أن يكون العنوان مساعد لي في علاقاتي مع دار التباءة، يعني وفي علاقاتي مع ومهنيا، يعني لأنه لازم الكتاب ينجح إلى حد ما لكي أستقر يعني بمقعدي في جامعة ستانفورد، يعني لكي يعني كما يقال بالشعب الفلسطيني بدي عمرو جيب أولاد، يعني من هذه يعني مع هذا الاعتذار أحاول أن أقول في الكتاب بأن يعني الآن في الجامعات الإنجليزية والأمريكية فلسفة اللغة هي علم معين في نفس المواضيع التي كانوا يدرسونها عبد القاهر الجرجاني وابن سينا والراغب وابن فورك إلى آخره، ولكن العلم في عصرنا هذا فلسفة اللغة مضيق جدا، يعني مضيق جدا، يعني لا نستطيع أن نتحدث فيها عن أي شيء خارج الشخص الوحيد وماذا يقوله في أبسط المواضيع، ولا نستطيع يعني لا نستطيع الآن في قسم الفلسفة مثلا في جامعة ستانفورد في دراسات فلسفة اللغة لا نستطيع أن نتحدث عن الله، عن الدين، عن الثقافة حتى، يعني عن لا نستطيع أن نتحدث عن الشعر لأنها ضيق جدا وعقلي وكل احترام يعني للمخصصين هذا العلم، ولكن والذي أريد أن أقول أنه بنفس المواضيع بالماضي عند المسلمين في القرن الخامس هجري، نفس المواضيع بالذات، يعني ما هي الكلمة، كيف نعبر عما في نفوسنا للآخرين عن طريق ألفاظ ومعاني، يعني أبسط وأهم المواضيع لفلسفة اللغة موجودة بالقرن الخامس هجري وغيرها، يعني باللغة العربية عند المسلمين، ولكن الخطاب أوسع بكثير، يعني فقه، أصول الفقه، خاصة أصول الفقه، الشعر، الأدب، علم الكلام، الفلسفة اليونانية، يعني أصول الفقه
نستطيع أن نعتبرها يعني فلسفة إسلامية. نعم. نقد الشيء إعجاز القرآن، يعني أوسع يعني أوسع إلى حد الرب والشعراء. صح. يعني فهذا كان المعنى، يعني انها وصية. صح. شكرا لك يا أستاذ. أنت ما شاء الله أستاذ والدكتورة في اللغة العربية وأستاذ في الأدب، صح؟ وأنت ما شاء الله تتعلق بالفلسفة اللغة، وأنت تمر بهذه الأشياء وأنت تدرس. فأنا سؤال آخر يتعلق بهذا العنوان، يعني معنى الكلمة والكلام، صح؟ له أبعاد عديدة، صح؟ عندما نتحدث عن الكلمة العظيمة، يعني مراد الكلمة العظيمة الشعر العظيم والنثر، صح؟ وهكذا الشعر العالي أو النثر العالي. هل يمكن لجميع البشر أن يكونوا متساويين في فهم الكلام، في فهم هذا الكلام العالي؟ مثلا رومي هو شاعر عظيم وكلامه يعني كلام عالي، صح؟ فهل أنا وأنت وهذا نحن متساويين في فهم ما يقول هذا الشاعر في كلامه العالي؟ هل يمكن هذا؟ نحن متساويين؟ برأيي نعم، يعني وبرأيي نعم، وبرأيي أن إنه خذ مثلا اللغة العربية كعبر التاريخ وعبر القانون، كانت ومن ناحية ما زالت، لأننا نتحدث الآن في كراتشي في اللغة العربية، ما زالت لغة يشاركون فيها عدة شعوب العالم وعدة يعني أفراد العالم في عدة مكائن يعني بالعالم كلها. لهذا السبب يعني لا يوجد شرط بأنك عليك أن تكون عربي، يعني عربي الأصل، لكي يفهم ويستمتع ويفهم يعني شعر جلال الدين الرومي مثلا. طبعا شعر مولانا باللغة الفارسية، ولكن الفارسية أيضا يعني نفس يعني الفارسية أيضا يعني كاللغة مبسوطة يعني في عدة يعني أماكن العالم وغرب آسيا. ف ماذا كان يقول مثلا من ناحية الفارابي الفيلسوف أو عبد القاهر الجرجاني العالم النحوي الذي كان يعني الفارابي كان ببغداد وكان أصله من آسيا. عبد القاهر الجرجاني بقرقان بالإيران. ماذا كان يقولوا في هذا الموضوع؟ إنه المعاني مشتركة، المعاني الكلام مشتركة بين كل شعوب العالم، والألفاظ تختلف. وعند عبد القاهر يعني هو كان يريد أن يكتب تفاصيل التفاصيل العملية الذهنية عند كل إنسان بأي لغة عندما يفهم هذا الإنسان ويستعمل لغته وألفاظه. فمن هذه الناحية ممكن للكل أن يفهم ويتعامل مع آليات اللغة، والشرط الوحيد التعليم. يعني الشرط الوحيد التعليم، ليس يعني غير يمكن، لا نستطيع أن نجد عالما في العربية ولا الفارسية الذي يقول إن آليات الآداب والشعراء مفتوحة للكل
بدون دراسة أبدا. نعم. أبدا. يعني عدة سنوات دراسة وفهم يعني غرائب الكلام وغرائب المفردات والدراسة إلى آخره، ولكن الإمكانية قوة الفهم موجودة عندنا القرآن. يا أستاذ، أنا يعني مثلا هناك كلام واحد، يعني نوع الكلام العادي، يعني نحن نتكلم عن الأطعمة والأشربة والماء، وهناك كلام يعني عالي. المراد من عالي يعني الكلام الذي يتعلق بالسؤالات الإنسانية الكبرى، مثلا من هو الإنسان، من أين جاء، من أين جاءت هذه الكون، هل هناك أي شخص أو الأشخاص يعني يتعلق بما وراء الطبيعة، metaphysical questions or this. فيعني الكلام مثلا نحن نقول الشعر العظيم هو يتحدث عن هذه الأسئلة، صح؟ والنثر أيضا، وكذلك النصوص الدينية، يعني التوراة والإنجيل وبيت لكتب الهندوس والقرآن أوستا، يعني كتاب نبي إيران زرتشت عليه السلام، صح؟ فهذه الكلام يعني سؤالي كان متعلق بهذا، يعني هل نحن البشر كلهم متساوون؟ لو نحن متساوون في فهم الكلمات أو الكلام، فلماذا وقع الاختلاف في تفسير التوراة والإنجيل والقرآن وأوستا؟ لماذا؟ سؤال يعني يعني من بحثي العلمي أستطيع أن أقول مثلا بأن لعالم مثل ابن فورك برأيه إنها اللغة والكلام هي اللغة هي مفتاح لكي نفهم ونجاوب على الأسئلة الكبيرة عن الكون والخلق والمستقبل والخالق والمعنى الدهر، يعني لماذا يتحرك الأشياء في العالم، يعني وكذلك راغب الإصفهاني أيضا، يعني عن طريق اللغة وعن طريق تحليل اللغة وتدقيق العلاقات بين الألفاظ والمعاني. هذا هو الأسلوب المفيد لنا كناس لكي نفهم يعني كل هذه الأسئلة الكبرى. مثلا لابن فورك يعني بكتابه مجرد مقالات الأشعري، من كل ما نعرفه عن ما قاله الأشعري في الكلام، يعني هو كان يحاول أن يجاوب على هذه الأسئلة الكبيرة. وابن فورك في كتابه المجرد كأنه يريد أن يترتب بناء المعاني الأفكار ويصحح المعاني، وعن طريق تصحيح وتدقيق المعاني نستطيع أن يعني هذا هو الفهم قصدي. يعني ما هو الفهم؟ لسؤال الكبير، الفهم فهم اللغة والكلام الذي نستعمله لكي يصف السؤال الكبير. فمثلا فيكتب ابن فورك في كتابه عن علم الله، يعني من أكبر الأسئلة، يعني ما هو علم الله؟ هل يكون علمه جزء
من ذاته أو غير جزء من ذاته أو قديم مثله أم لا. فهذا يعني فكيف كان يتعامل ابن فورك مع هذا السؤال الكبير، إنه يقول إنه معنى لفظ العلم كذا ومعنى لفظ علم الله كذا. فعن طريق اللغة وتحليل اللغة يستطيع أن يفهم الطالب يعني كيف يتفكر في سؤال كبير مثل هذا. يعني كأنه يريد ابن فورك ترتيب المعاني بين الخلق والرب، يعني وكل البناء خلق الله طبعا، ولكن المعاني كأنها موجودة من قبل الله ويستطيع الإنسان أن يشارك بها، وإنها يعني من ناحية الحقائق. يعني ما هي الحقائق؟ يعني السؤال يعني الذي سألتها عن المواضيع العالية ونستطيع أن نسميها الحقائق. نعم. فما هي الحقائق؟ الحقائق هي يعني من ناحية ابن فورك مثلا معاني في أذهاننا التي خلقها الله وللمتكلم بعلم الكلام أن يترتب ويصحح ويدقق بين هذه المعاني لكي يفهم الإنسان عن طريقها ما هي الأفكار الصحيحة ويكون بالآخر أقرب إلى الخالق. شكرا لك، جزاك الله. على فكرة يعني هذا نستطيع أن نقارن بين هذا الأسلوب والأسلوب الأفلاطونية التي يعني الأفلاطونية إخوان الصفاء وجزء من ابن سينا وفكرة الفيض يعني الفيض يعني من الله لتحت. هذا بناء نستطيع أن نقارن بين المعاني عند ابن فورك والفيض والعقل يعني عند الأفلاطونية الإسلامية. صح. وأستاذ هناك يعني في فلسفة اللغة هناك مسألة في قراءة النص، قوانين قراءة النص. فهل كيف يجب على الشخص المتدين وغير المتدين قراءة النص الديني؟ يعني المشكلة الأساسية أنا أظن يعني في النصوص الدينية هناك مشاكل، صح؟ يتقع الاختلاف ويقول رازي هكذا وقال ابن سينا هكذا وفي آية واحدة هم يختلفون. فكيف يعني على الرجل المتدين هو يؤمن بدين بأي دين، والرجل الذي لا يؤمن بدين كيف يجب عليه أن يقرأ النص الديني؟ يعني ما هي الأصول للرجل المتدين وغير المتدين لقراءة النصوص الدينية سواء التوراة والإنجيل ووسطى والقرآن وويت يعني هذا الجواب يعني ليس مني ولكن من العلماء يعني الإسلامية الذين قرأتهم. إن هذا المطلب يعني هذه المسألة مسألة نستصعب بها ونستصعب بها كبشر. يعني كل واحد كل إنسان عليه أن يحاول أن يفهم النصوص، والمشكلة الأساسية له
أنه بشر، يعني أنه بشر لا يستطيع أن يعرف بغاية الثقة إنه يفهم ما قاله خالقه. وطبعا في اختلافات، يعني اختلافات بين المتكلمين الذين يعني إذا أخذنا أبسط يعني فكرة المعتزلة، إنها كانت لها هذه الفرقة، فرقة المتخصصين بعلم الكلام، كانت لهم الثقة بأن الله عادل، وإن عقل الإنسان بما أن خلق الله عقل الإنسان موجود عند الإنسان، ويستطيع أن يعقل الإنسان بثقته أن الله عادل، يستطيع أن يفهم يعني الوعد والوعيد وإشكالات أو المتشابهات بالقرآن مثلا. والطرف الثاني إذا أخذنا يعني الحنابلة أو ما بين الاثنين الأشاعرة، كان القول بأن هذا غلط، يعني العقل كلمة بشرية مرتبطة بالبشر، مرتبطة بالخلق، محدود على الخلق. فكيف تستعملون آلات البشر لكي يفهم الرب؟ يعني غير يعني المسخرة انه غير عقلي. يعني كيف يكون يعني العقل المخلوق طريق فهم الخالق؟ وبرأيي يعني من كل المواد الأساسية والمساعدة الموجودة لنا في جواب هذا السؤال، نحن يعني كالبشر، يعني إذا أنا مثلا أريد أن أفهم يعني ما قاله الله في القرآن، أذهب إلى التفاسير. يعني من هم المفسرون؟ المفسرون ناس مثلي، بشر، يعني مع خبرة، مع دراسات، والعلم أوسع من علمي، والإيمان هم يعني إيمان وليس وأقوى مني وليس لدي يعني أي شيء مثلهم. ولكن نحن كلنا بشر، نستطيع أن نتساعد بعضا في فهم هذه الأسئلة. يعني من خبرتي الضعيفة يعني في دين المسيحية، مما أذكره يعني من طفولتي في المدارس، نفس الشيء عند يعني، لأنه عند الإنجيل كلمات البشر. يعني أنت مثلا واحد شخصية تاريخية كنت موجود عند المسيح عيسى في فلسطين في وقت معين، وكنت ترى ما قد أصبح معه، وبعد كم سنة أو أحيانا يعني سنوات تكتب. نعم. ولكن هو مركب من كلام البشر وكلام الله، أليس كذلك؟ الإنجيل كما أفهمها كلام البشر، يعني كلام البشر، يعني كلام البشر عما شاهدوا الناس من الرب.
وطبعا يعني عند المسيحيين في عندهم الروح القدس. نعم. هي ثالث الثلاثة كما يقول العلماء المسلمين. ولكن عن طريق الروح الإلهي نستطيع أن نثق بما قالوه الناس الذين كتبوا كتب الإنجيل. يعني هذا يعني فكرة الروح يعطينا ثقة بما كتبه إنسان. شكرا لك أستاذ. هناك يعني نظرية التفكيك لفيلسوف دريدا، صح؟ فهذا يعني تفكيك أو طريقة التفكيك أو نظرية التفكيكية ما هي؟ وما رأيك في تطبيق هذه التفكيك في قراءة وتفسير النصوص الدينية؟ ما رأيك؟ يعني لا، أنا لست خبيرا. أولا يعني أنت أولا أنت يعني توضح لنا ما هي التفكيكية عند دريدا. يعني لست خبيرا يعني بدرجة يعني من الأول. يعني أنا يعني من أئمة تاريخ الفكر الأوروبي هيجل، أهتم بنيتشه، ولكن يعني فكرة التفكيك عند دريدا يعني كما أفهمها أنا وأشجع الكل أن يقرأها يعني لأنفسهم يعني وليس يعني عن طريقي أنا. لا نستطيع أن نفهم ونتعامل بفكرة التفكيك عند دريدا إلا بإطار التاريخ الفكري الأوروبي وعبر القرون. يعني من البداية الكنيسة الكاثوليكية، وهي يعني كأنها دولة يعني مع جيش وأرض وأراضي كل شيء. وبعد ذلك يعني الكنيسة البروتستانتية يعني والحرب الأهلي المستمر ما بين الكنيستين. وعند الحداثة مثلا نيتشه الذي يقول إن قد مات الله وقتلناه نحن ورفضناه. يعني وهذا وبعد وكل هذا التاريخ يعني لا نستطيع أن نفق أو أن نخرج نيتشه وهذه مبادرته هذه في موت الرب. لا نستطيع أن نتعامل مع نيتشه إلا بإعطاء الحرب الأهلية بين الكنيستين. يعني مثلا لا نستطيع أن نتعامل مع دريدا إلا بإعطاء نيتشه إلى آخره. فدريدا بالسبعينات في القرن العشرين يتحدث يعني كأنه من الأساس ومن البيئة التي كانت يعيش ويدرس فيها ليس لديه أي ثقة بأي نص يعني ولا دينية ولا فلسفية إلى آخره. وهو كأنه يرى الأهمية الثقافية لنص ما، مثلا نصوص الفلسفة من هيجل، نصوص الفلسفية من كانت، والنصوص الدينية من الإنجيل. يعني ما كان يعرف دريدا عن الإسلام إلا يعني بأواخر حياته قليلا عن المخابرات فكان ليس لديه أي ثقة، وهو لا يؤمن بأي
بأي نوع من الحق أو الحقائق التي ما وراء الطبيعة. نعم. من هذه الموقف فكرة التفكيك إنه كيف نتلاعب مع النصوص. يعني عندنا النصوص ونستمتع بالنصوص ونستمتع بالقراءة ونحب أن نفكر، وأنا يعني أستمتع بأن أخذ مثلا نص من هيجل أو نص من كانت وألاعب بها، وأحاول أن أفرجي لقرائي بأن النص يقول كذا ولكنه لا يقول هذا بالحقيقة، يقول بالعكس بالحقيقة. يعني فهو لا يهتم، وهو ضد فكرة إنه شخص هيجل كان يقصد أن يقول هكذا، وهو يقول لا، شخص هيجل مات ولدينا النص ونستطيع أن نتلاعب به ونستطيع أن نخلق منها أفكار جديدة لنا، ونحن يعني نمسك ونسيطر على المعاني التي نصادرها يعني من النصوص ونتلاعب ونستمتع. فكيف نطابق هذا الأسلوب على النصوص الدينية؟ مستحيل، لأنه أو ممكن فقط عن طريق يعني علمانية تامة، بما أننا نجيء نصل إلى نص الديني بدون أي نوع من الإيمان، وبالعكس بالثقة إنها غير صحيحة. بعد هذا نستطيع أن نتلاعب، يعني يقول هذا لا يقول هذا، نستطيع أن نأخذ منها معاني من عندنا نتلاعب بها بثقة إن الرب غير موجود. يعني فقط عن هذا الطريق نستطيع أن نستعمل يعني فكرة التفكيك، وهذا الطريق يعني عكس ومستحيل لكل واحد يريد أن يشارك بالنصوص الدينية يعني جديا وخضيعا، يعني كمؤمن. يعني مستحيل. شكرا. هناك بقي سؤال واحد حول هذا الموضوع يعني بالفلسفة اللغة، وبعد ذلك إن شاء الله سنذهب إلى السؤال الأخرى. في علم اللغة أو في فلسفة اللغة هناك بحث أين يوجد المعنى، صح؟ مثلا أنا كتبت كتاب أو قلت كلمات، أنت أيضا، فالمعنى الذي هو يفهمه أو يأخذه القارئ، صح؟ أين يوجد المعنى؟ يعني يوجد المعنى في الكاتب أو في المتكلم أو في المتكلم، صح؟ أو القارئ، صح؟ أو المعنى هو يعني موجود مستقلا في الخارج، ليس في الكاتب ولا في القارئ. أين يوجد المعنى؟ هل هذا سؤال صحيح أو صحيح ومهم ومهم. شكرا. وإنها سؤال أساسي لفلسفة اللغة المعاصر في العالم الإنجليزي، يعني في العالم الإنجليزي الآن. مثلا الكلام لفظ ومعنى. كنت في المتحف الوطني بكراتشي امبارح وقرأت مخطوطة ما عليها عنوان بعض المقالات في اللغة، وفتحتها بأول الصف أظن إنها يعني كتبها طالب، يعني
طالب جيد يعني بزمانات، فتحتها وبأول الصف الكلام لفظ ومعنى. فإذا الكلام لفظ ومعنى، الألفاظ موجودة عند الأفراد المختلفة، يعني الأكيد يعني نحن نستعمل الألفاظ لكي نعبر عن المعاني. فالواضح للكل أن الألفاظ عندنا بالهواء، وعندنا في مخارج الأصوات، وعندنا في على الأوراق. أين المعاني؟ من يعني هذا كان عن جد سؤالي يعني وانا اكتب الكتاب، لانه عند العلماء المعاني بكل اماكن. يعني في معاني مثلا في الخارج من ناحيه نستطيع انه مثلا في هذا الصندوق له معنى الاصفر، يعني لون الاصفر، يعني المعنى لها يعني كصفه. صح. ونستطيع ان نقول انه عندنا اقصد انا بلفظ ما، اقصد معنى، المعنى عندي لاني اقصدها. كذلك معاني القرآن، يعني معاني القرآن عنوان تفسير كتبها الفراء يعني في القرن الرابع هجري أو الرابع هجري أو الخامس هجري. يعني معاني القرآن، أين هذه المعاني؟ عند النص، ولكن النص موجود يعني مخلوق يعني أو غير مخلوق، يعني حسب الاختلاف، ولكن عند الأغلب مخلوق. يعني بعد المرحلة الأولى يعني من علم الكلام عند تقريبا. يعني فالنص والألفاظ مخلوق، معاني القرآن عند الله ممكن يعني. فالمكان في كل الأماكن. هل تختلف المعاني؟ يعني المعاني التي عندي والمعاني التي عندك والمعاني التي عند القرآن والمعاني التي عند الفراء وهو يكتب كتابه معاني القرآن. يعني من كل ما قرأته يعني في العلوم العربية يعني قبل الحداثة، لا يهتمون العلماء بهذا السؤال. طيب لماذا لا يهتمون؟ لأنها سؤال كبير وسؤال مهم. فلماذا لا يهتمون به؟ وفكرتي الابتدائية إنها إذا ذهبنا مثلا إلى أبسط بناء، يعني يقول مخاطب يخاطب مخاطب، يستعمل المخاطب ألفاظ لكي يبلغ معانيه إلى المخاطب أو إلى المخاطب. نعم. لم أقرأ أحدا يقول مثلا إن المعاني تنقل من مكان إلى مكان كأنها تنقل في الهواء. يعني معاني دو من ذهن المخاطب إلى ذهن المخاطب. يعني لا، هذه الفكرة غير موجودة يعني كما أعرف. بالعكس دائما يقولوا العلماء يعني مثلا خاصة في أصول الفقه يعني حيثما يختصون يعني بكيفية الإبلاغ
المعاني مثلا لعقد او لنص، يعني عقد الزواج او البيع مثلا، يقولوا انه كأن المعاني مشتركة بين المخاطب والمخاطب. لا، ومثلا بعلم اللغة المعاني موجودة والعمل العمل يعني صح. المشكلة التي علينا أن نحلها ربط الألفاظ مع المعاني الصحيحة. يعني هذا اللفظ يعني ونفحص يعني عن بقاموس، يعني بقاموس ما بعلم اللغة، يعني لأي معنى من المعاني المحتملة يعني الممكنة، لأي ما هو دليل من اللفظ للمعنى. ولكن هذا أيضا يعني بناء على الفكرة الأساسية بأن المعاني مشتركة، يعني المعاني موجودة للكل. صح، يعني لازم نحاول أو نستصعب أحيانا بارتباط الألفاظ للمعاني الصحيحة، ولكن نستطيع أن يعني إما مع مساعدة علم اللغة، إما من مساعدة السياق، يعني سياق الكلام، إما من مساعدة المخاطب نفسه. ولكن نستطيع يعني بالآخر دائما نستطيع أن نربط الألفاظ للمعاني، لأن المعاني يعني مشتركة بيننا وموجودة. يعني ليس لم أجد في النصوص الإسلامية قبل الحداثة شك أو خوف بأن المعاني بأننا لا نستطيع أن نحصل على المعاني. نعم، نستطيع يعني عن طريق العلم وعن طريق الدراسة وعن طريق كذا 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 كذا، يعني مش شغلة حي الله يعني، ولكن نستطيع لأنها، وبرأيي لأنها موجودة ومشاركة للكل. يعني في الجاهز عبارة إن المعاني مطروحة في الطريق، يعني لأنه هو كان يقول إنه حلاوة الكلام باللفظ، لأنه المعاني مطروحة في الطريق موجودة للكل. فطبعا يعني الحلاوة والحسن بالألفاظ. كان عبد القاهر الجرجاني لا يتفق يعني بهذا، يقول إنه الحلاوة والحسن بارتباط والأدلة يعني ما بين الألفاظ والمعاني. ولكن من ما قاله الجاهز نفهم إنه المعاني موجودة للكل. يعني إذا استصعبنا أنا وأنت الآن في سؤال وفي التخاطب، يعني هذا مشكلتنا نحن بالألفاظ، وممكن مشكلتنا الآن في ارتباط الألفاظ والمعاني، ولكن معانينا موجودة. صح. شكرا. ولكن أظن هو أعلن دريدا بموت المصنف. مثلا هو يقول كتب دكتور لكسندر كيشي وقرأ الشمس، يعني أنا كتابك ففهمت من كلامك الشيء صح. وبعد ذلك أنت تأتي إلي وأنت تقول هذا ليس مرادي.
يعني معنى هذه الجملة ليست هو الذي فهمته. فدريدا يقول لا، مات المصنف. المعنى هو يعني هذا القارئ هو يعني مالك للمعنى. هكذا هو قال. إعلان موت المصنف. شو اسمه؟ فوكو موت المصنف. نعم. فوكو. يعني برأيي علينا أن نفهم ما قاله فوكو بموت المصنف يعني في إطار تاريخ الفكر الأوروبي الذي فيه المشكلة الأساسية بتفسير الإنجيل. يعني كيف كان شعوب وقائدة الكنيسة وقائدات الكنيسة والكنيسة الكاثوليكية والكنيسة البروتستانتية كيف كان يتفقوا على معاني الإنجيل واستصعبوا فيه. وبعد ذلك يعني فبرأيي، وهذا يعني هذا عامي جدا، يعني برأيي أنه في تاريخ الفكر الأوروبي نستطيع أن نجد خوف أساسي وعدم الثقة بالكلام نفسه. صح. يعني لا نستطيع أن نثق بالكلام لأنها وسواس وممكن مش صحيح، والإنجيل مش من الله، مترجم الإنجيل يعني ما انكتب الإنجيل باللغة اللاتينية ولكن ندرسها باللغة اللاتينية، ولكن نعرف إنها كانت بالعرامية واليونانية وما يعني ولدينا روح القدس، ولكن فيعني عدم ثقة يعني أساسية بالكلام نفسه. ومن هذا الإطار نستطيع علينا أن نفهم فوكو وما قاله في موت المصنف. ولكن إذا رجعنا إلى تاريخ الفكر العربي والإسلامي من قبل الحداثة، لا نستطيع أن نجد أي نوع من هذا الخوف ونستطيع أن نجد ثقة تامة بالنجاح الكلام عن يعبر ما في ضمير المخاطب وأن يبلغها إلى المخاطب. يعني ثقة. يعني لا أريد أن أقول إن يعني عند العلماء يعني من قبل الحداثة يعني ما كان لهم أي خوف. لا، يعني خوف في الاختلافات وخوف في عدم الوحدة السياسية، وخوف يعني وتوتر، يعني كيف يكون اتفاق تام على نص القرآن بدون أي اتفاق في نصوص الحديث وبدون أي اتفاق في الفرق. يعني ولدينا فكرة إنه لا يتفق أمتي على خطأ، يعني ولكن كل واحد يقول شيء ثاني. يعني هذه لدينا لا يجتمع أمتي على الضلال. يعني التوتر موجود، ولكن التوتر بالنسبة للكلام لا. صح. الكلام شيء نستطيع أن نثق به. يعني لدينا علم اللغة، لدينا أصول الفقه، نثق بإمكانية الكلام أن يعبر عن بنفوسنا، نثق به. شكرا. أستاذ، هل تعتقد أن الدين أو نفس الدين مسيحي وجيوش وإسلام هو كمثل الفلسفة والعلم؟ يعني هل الدين هو وسيلة للإجابة على أسئلة الإنسان الكبرى أم لا؟
اكيد اكيد يعني ليس يعني يعني كانها، لان الكتب الدينيه القران والانجيل يعني كانها جواب لهذا السؤال. صح. يعني ماذا سنقول، كيف نجاوب؟ ما هذا يعني هذا وكذلك الفلسفه يعني يعني كيف. ولهذا السبب يعني مثلا ابن سينا وربطوا بين الفلسفه اليونانيه القديمه والدين الاسلام ربط تام، انه ارسطو وافلاطون من خلق الله، صحيح من ناحيه، غير صحيح من ناحيه. الان لدينا القران صحيح الاكيد صح، فالربط تام، لانه كلنا نحاول ان نجاوب يعني براي الفارابي وابن سينا، كلنا نحاول ان نجاب على نفس الاسئله. هل درست القرآن من وجهة نظر أخرى غير النص الأدبي؟ يعني أنت أستاذ الأدب صح؟ وأنت تقرأ القرآن وتفسير فهل أنت قرأت القرآن بوجهة نظر أخرى غير النص الأدبي؟ مثلا برتراند راسل صح؟ هو فيلسوف يعني كتبه، ولكن هو أخذ جائزة نوبل في الأدب صح؟ فمثلا هو كتب philosophy Western history of the history and other things يعني والأشياء الأخرى هو كتب في ولكن هو كان يعني هو أخذ الجائزة نوبل في أدب. فمثلا أنا أقرأ برتراند راسل من ناحية الأدبية شخص، فأنا أقول كلام ممتاز رائع يعني أنا وازنه بمعيارات الأدبية صح؟ وأنت مثلا فيلسوف وأنت تقرأ كتبه وأنت لا تهتم بالكلام والكتابة وبالجمل، هذا حسين رائع ولكن أنت تقرأه من زاوية أو من ناحية الفلسفية صح؟ فكذلك أنت هنا تقرأ. هل قرأت القرآن؟ سؤالي عفوا أنا أطوله. فهل قرأت القرآن من وجهة غير أخرى من وجهة النظر الأدبي أم لا؟ يعني طبعا لأنني يعني كما قلت لك ببداية المحادثة، يعني ليس لدي الثقة التامة يعني، فلهذا السبب أنا لم أصل أدور للأجوبة يعني. يعني فكل شيء يعني اقراه يعني في هذه المسيره. انا يعني خذ برتراند راسل like History of Western Philosophy، الذي يقول راسل في هذا الكتاب عن الاشياء التي اعرفها انا خاطئ جدا. يعني ما قاله في تاريخ الاسلام يعني خاطئ جدا، يعني خاطئ يعني كانه يعني جاهل من الاساس، وجاهل يعني ليس فقط بما انا يعني سلبي، ولكن الجهل ولكن لانه لم يقرا يكون بدون اي قراءه يعني. ف يعني كذلك اذا قرانا من كتب العجائب يعني في الماضي البعيده، كيف كان يكتب باحثين في القرن الخامس هجري عن الصين، نفس الشيء يقولوا شغلات يعني لم يقرأ، يعني لم يفهموا يعني تاريخ السند وتاريخ أدب السند وتاريخ فلسفة السند، لا ببغداد وإصفهان يعني مثل برتراند راسل. هذول يعني هؤلاء الناس هناك
وأخيرا إنه أريد أن ألاحظ بأن الفرق الأساسي ما بين الأدب والعلم، يعني كما قلت في مواضيع أخرى، هذا الفرق الأساسي لا نستطيع أن نفكه من تاريخ الفكر الأوروبي الحديث. يعني ما هو الأدب؟ يعني فكرة الأدب إنها خارج عن الحق الأساسي وأهم أسئلة الحياة والكون. يعني أهم أسئلة الحياة والكون هي مواضيع فلسفية وليس أدبية. هذا فكرة أوروبية. يعني الأدب عند الراغب الإصفهاني حقيقة، يعني حقيقة عن طريق وأسلوب يختلف تماما، ولكن حقيقة. شكرا لك، جزاك الله خير. أنت ما شاء الله قرأت القرآن واللغة العربية، فما أسلوب القرآن في رأيك؟ يعني مثلا هو ليس الشعر صح؟ ولكن يعني أسلوبه مثلا والنجم إذا هوى ما زل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا هو، هذا أسلوب الشعر صح؟ وإذا وكذلك إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت صح؟ هذا يعني قريب من أسلوب الشعر صح؟ ولكن هو يقول يعني وما علمناه الشعر وما ينبغي له. فما هو في رأيك يعني أسلوب القرآن أي شيء؟ من ناحية يعني الذي يقوله الراغب الإصفهاني في مقدمة تفسيره عندما يتحدث في إعجاز القرآن، يقول إن نظم القرآن نظم خاص، نظم قرآني يختلف عن السجع، يختلف عن النثر، يختلف عن الشعر، نظم معين للقرآن. يعني ولهذا السبب لا يستطيع البشر أن يعطي يعني بصورة مثله. عند عبد القاهر الجرجاني هو يقول إنه هذا الجواب لا يكفي، لا نستطيع أن نقول إنه فقط إنها نظم مختلف، علينا أن نحلل كيف يكون نظم القرآن وتركيب جمل القرآن وتركيب المعاني من قبل سياق القرآن. يعني معاني النحو كيف تترتب من معاني النحو لكي يخلق يعني أثر على السامع. ماذا كنت أقول عن إعجاز القرآن؟ ماذا كان بآخر بس السؤال؟ كان إعجاز القرآن، النظم القرآني، الشعر. يعني طبعا القرآن ليس بشعر، يعني يقول إنه هذا ليس بشعر. والرسول الله يعني ليس بشاعر. فعلينا أن نلاحظ بأن كلمة الشعر لقب، علم معين عند نزول القرآن. ما معنى الشعر؟ الشعر معناها المعلقات، الشعر الجاهلي، القصيدة العمودية يعني مع القافية، هذا هو الشعر. وهذا الفهم لمعنى الشعر يختلف تماما عن كيف نستعمل لقب الشعر الآن في عصرنا. الآن في عصرنا نستطيع أن نقول إن الشعر يعني الشعر الحر، القصيدة النثرية، الشعر الذي فيه القافية، الشعر الذي ليس فيه القافية إلى آخره. يعني كله شعر، وهذا صحيح عندنا يعني ليس غلط. ولكن الشعر يعني في الشعر العربي قبل القرن 20 عندما
اقترع يعني نازك الملائكة الشاعرة المشهورة العراقية الشعر الحر يعني في العربية، وبعد بدر شاكر السياب يعني من بعدها. معنى الشعر العمودي باللغة العربية مثلا عندما يتحدث يعني علماء القرن الخامس هجري الذي أعرفها أنا يعني بطريقة أحسن، الشعر فقط باللغة العربية. يعني فما هي هذه الكلمات والألحان باللغة الفارسية مثلا؟ لأنه إذا أنت في إصفهان في القرن الخامس هجري أنت تعرف أنها عند الفرس شيء يساوي الشعر، يعني أنها لحن وكلمات وحسن وموجود في الثقافة. ولكن عند كل هؤلاء العلماء والنقاد يقول إنه هذا غير شعر. ما معنى الشعر؟ الشعر العربي القصيدة العمودية فقط، يعني هيك. وهذا ألحان ممتاز، ألحان تفضلوا، ولكن الشعر وعن هذا الطريق لازم فنستطيع إذا استعملنا كلمة الشعر بمعنى القرن الحادي والعشرين يعني في عصرنا هذا، نستطيع أن نقول بشكل عام أنه القرآن كأنها شعر ممكن. ولكن إذا استمرنا يعني باستعمال كلمة الشعر كما هي مستعملة يعني في كل أنحاء العالم الإسلامي، يعني من قبل الحداثة وبعد الحداثة، إن الشعر شعر عرب، لا، لأنه القرآن ليس لها أي يعني قصيدة عمودية أبدا. هل يوجد أسلوب بالقرآن في كلام العرب الجاهلي أو بعد الجاهلي؟ يعني هل يوجد هذا أسلوب في لا نعرف بالضبط. يعني ما في يعني لأنه ليس لدينا مخطوطات يعني من هذا العصر، يعني من العصر الجاهلي. لدينا نقش والرسوم على الأحجار يعني في الحجاز والشام. لدينا أخبار عما كان يقولوا يعني من قبل الإسلام، أو لدينا يعني السحر الذين ذاكر اسم الذين يعني في الجاهلية يقول إننا نستطيع أن نرى المستقبل. يعني هذول الناس بالقبيلة يستطيع أن يكون إنه أنا أرى يعني عراف. العراف يعني النفاثين في العقد. يعني يوجد في القرآن في النفس ومن شر النفاثات في العقد. كل هذه الأشياء كانوا يستعملوا اللغة العربية طبعا. نعم. والقرآن يقول بالصراحة إنه هذا القرآن غير، يختلف، لأنه من الله الأكيد. وكل هذا والسحر والساهر والنفاثين بالعقد إلى كل هذا غلط وليس لها علاقة بالرب يعني. فهذا الفرق. ولكن الفرق أن يعني يمكن والأنبياء المزيفة يعني مسيلمة يعني له نص يعني يشابه القرآن يعني تقريبا في استعمال الفجأة مثلا، ولكن لا يعني واضح شتان.
شكرا يا أستاذ. أنا عندي أسئلة كثيرة، ولكن اليوم أنت ستسافر إلى وطنك، فأنا بس السؤال الأخير لو سمحت. أنت ما شاء الله باعتبارك مدرسا للأدب العربي وخبيرا في الدراسات الإسلامية، وأيضا أنت يعني ولدت في بيت، أنت كما قلت يعني ملحد يعني صح؟ قريب من الإلحاد، وأنت تسكن في بيئات معظم الناس هم لا يؤمنون بأي دين، أظن هكذا صح؟ سيكون لديك إن شاء الله إذن معرفة جيدة بالإلحاد صح؟ سؤالي هو ما هي الأسس العلمية والفكرية والنفسية للإلحاد الحديث؟ إلحاد يعني atheism of new atheism. ما هي الأسس العلمية والفكرية، ولماذا لا يؤمنون بالله وبالخالق وبعث الموت؟ يعني من ناحية الإلحاد بمعنى الإلحاد عن إنه كان الواحد له دين من قبل وألحد عن، يعني هذا الشيء. والشيء الثاني انه الواحد انه ليس له دين يعني من البدايه، فليس له يعني ثقه. يعني الالحاد بمعنى الالحاد عن، هذا قرار سياسي، يعني هذا قرار سياسي اجتماعي، انه انا اريد ان اغير موقفي يعني وايماني مثلا. وهذا الشيء يعني أنا لا أستطيع أن أعطي أي تحليل أو استشارة، لأنه حرية يعني لا أستطيع أن أقول ما هو يعني صحيح للآخرين. الإلحاد بمعنى يعني ممكن المعنى الذي تقصده يعني عدم الدين وعدم الإيمان. يعني الجواب يعني لازم يكون جواب ثقافي، يعني لازم يكون جواب ثقافي. يعني عندما تربيت في القرية في إنجلترا، كان الدين المسيحية يعني كما قلت من أبنية المجتمع، من الكنائس، من المدارس موجودة، ولكن بالثقافة القرية لا كان يتحدث الناس في الأخلاق أو السياسة أو يعني ماذا سنفعل غدا يعني في الحياة. ما كان يتحدث يعني عن هذه القرارات، يعني قرارات الحياة في إطار الدين، في إطار أي دين. وأنني منذ يعني 20-30 سنة لم أسكن يعني في إنجلترا. يعني الآن أنا أسكن في كاليفورنيا وأعمل في جامعة ستانفورد، والإيمان موجود، يعني الإيمان موجود، يعني الكنائس مملوءة يعني بعدة يعني أنواع الناس، كذلك المساجد يعني. وكما كما قلت يعني لك إنني منذ هذا العام الأكاديمي كنت أعمل بلجنة لجنة تحاول أن تساعد وتدافع عن الطلاب وطاقم العمل المسلمين والعرب والشعب الفلسطيني بالجامعة. فمعظم يعني زملائي الذين أكون معهم يعني بشكل يومي مسلمين. الإسلام في سيليكون فالي ليس يعني ما في خوف عليه يعني أبدا. وكذلك يعني الدين بشكل عام بجامعة ستانفورد، يعني الدين موجود، الإيمان موجود الكثير. ومن خبرتي بفلسطين وغير يعني وهذا
رأي شخصي يعني ليس لها أي إثبات في أي نوع من العلم. يعني إذا أنت مثلا شيوعي سوشياليست فهذا يعني فيه الإلمان التام، يعني ليس موجود أي نوع من الدين كله يعني غلط، يعني هذا يعني إيمان يعني بس إيمان بالعكس، ولكن إيمان يعني لأنه الشيوعيين والناس المهتمين يعني في هذه الفكرة وفكرة مهتمين به، يؤمنوا به، يعني يؤمنوا بعدم أنا أقول للناس الإلحاد هو أيضا إيمان بالغيب، والدين هو أيضا يعني مثلا الملحد هو يقول ليس ما وراء هنا أي إله، صح؟ كيف تقول؟ أنت تؤمن بالغيب، يعني ما رأيت هنا وكذلك المتدين هو يقول هناك إله هو خلق الكون فهد. ولكن يا أستاذ أنت ما شاء الله تسكن وتسافر في العالم كله، ونحن يعني في وطننا يعني هناك لا يوجد ملحدون، ولكنهم يعني أنت يعني لقيت ملحد الفطري، يعني الملحد هو الذي ولد في بيت الملحد، صح؟ مثلا رجل صيني، صح؟ منذ سنوات هم ملحدون، صح؟ وكذلك رجل هو ألحد، يعني هو ترك الدين، ما توجد الفرق بينهما. يعني الرجل الملحد هو ذهب إلى الإلحاد بالتفكر والتدبر والقراءة والرجل الآخر هو ولد في بيت الملحد. هل وجدت هناك فرق بينهما؟ أكيد فرق، يعني لأن الذي ألحد الأكيد قد تفكر في الموضوع، صح؟ يعني قد تفكر في الموضوع يعني بالأساس يعني وأخذ قرار، صح؟ والذي تربى ببيت يعني غير متدين بالعكس يعني يمكنه أن لا يتفكر بالموضوع أبدا، يعني كذلك الثقافة يعني يعني إذا نستطيع أن نستفيد من الثقافة باللقب الثقافة لأنها تشمل الأديان والإلحاد، يعني بس في فرق بين أن تأخذ هوية عن طريق الثقافة وأن تأخذ هوية عن طريق التفكر، يعني ما هذا هو الفرق. شكرا يا أستاذ، أشكرك مرة أخرى وأتمنى أن تتاح لي الفرصة للحديث مرة أخرى إن شاء الله. وسوف نستفيد من علمك وقد استفدت كثيرا والله، يعني أنا أدعو لك أن يوفق الله تعالى وأن يزيد في علمك وفي فكرك وأن يوفقنا أن نستفيد منه. شكرا لك، جزاكم الله. أنا استفدت، الشرف لي، أن جاد الشرف لي.